صارت عركة مال نسوان هسه قبل شوية واخذوهن الشرطة. والله حلوة هاي، أول مرة أسمع بنات عندهن ثارات قديمة، واحدة عندها مشكلة ويا الثانية، مشكلة قديمة بيناتهن، وهسه صدفة يمتحنن بالجامعة، وواحدة شافت الثانية وصارت لك مالك كفوش من الروس. قلت لهم ما ايش بيك؟ ام البنية لزمت لك البنية ودق ودق كذي، هاي كبيرة هاي عمي. بنات هالوقت هاي ما ادري ايش بيهن، دورن ثارات ما ادري شو يسوون. يابا مو هيك مو هيك، لك الله يا.